العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله يا ربي. كما العادة جينا لكم اليوم فيديو جديد، وصفه جديده. المهم كما كتشوفوا هذه الحلبه شتوها. الحلبة تيفيضاس، تيفيضاس. هي تيفيضاس باش الحياة. المهم تقيدي ساقه معلقه. معلقه تفيضاس الحياة ومن كترقديهم. مرقده غتزداري من سي عرفتي ليا كذا. دابا هي مرقداهم من العشاء ديال البارح، من البارح المهم الليل ديال الليل بالليل وحتى لدروك يلا بتصيبهم دروك يلا المهم الليلة كاملة وهما مرقدين، والغد ليه اللي كتصيبيهم باش ترقد هذيك الحلبة على خاطرها. واش ماني حمل ولا ويدي بردن؟ ولا ماني بردن كيف ترقد. الماء بارد باش تطلق الفوائد ديالها كثريه بالخاطر خاطرها، حيت راه بيطلق شتا الماء ديالها ما بقاش مازال بيض، راه صفر كما كتشوفوها. هي واش بنديروا لها دروك؟ انت تفول كي ود مرت ود ما زعما غير بنادم تصيغلات ود مولاي غير زيادة الوزن ديال الوجه وسميتو تستغني على داكشي الكريمات وداكشي. والله الا هاد الحلبة كيجي هو كريمي. ها تشوفوا المهم الطريق ديالو كيفاش كدير ليه لطيفة، وكديروا اليدين، كديروا الرجلين، البلاصة اللي بغيتيها تزيد في الوزن راه كديروا لها، راه كتزيد الوزن. والله الا حاجة زوينة، والله تجاعيد تحيد زوينة هي وكتبيض. هي وبتكون معها ديري معها واحد المكون حتى هو منه نيت، هي كتزيد في الوزن وهو منه مبيض. المهم كما كتشوفوا هذا ديال الكاس ديال الماء ومعلقة ديال الحلبة دارتهم. شفتوا كاس المهم ديال العنبه، راه هذا كيوازن زعما ديال العنبه، داكشي اللي كيوزن ديال الحلبة ديال العنبه اللي كيوزن هذا. المهم راه كنا عامر حتى لهنا غير الحلبة شربات داك الماء شفتوا. المهم دابا بيطحنوا في Moulinex ياك. المهم ال Moulinex ديالنا واجدة. المهم كما كتشوفوا معنا هو واحد المعلقة كيجي على هذا الشكل شفتوا، خاصو حتى يطحن مزيان ياك. عليه كيقرا طحنوه مزيان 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 حتى كيولي كريمي. كطحنوه مزيان شفتوا، باقي مازال بيطحنوه مازال فيه شوية. شفتوا شتي كي كيجي اللون ديالو بحال شكل بيج. المهم كطحنوه حتى يطحن مزيان مزيان. المهم كما كتشوفوا هو راه طحن مزيان مزيان شفتوا ولا lisse. المهم راه طحن مزيان مزيان شفتوا. شفتوا القوام ديالو كي داير. ها دابا بنضيفوا عليه معلقه ديال النشا ونديروه في شي كاسرونه ولا شي اناء باش طيبوه فوق البوطه مهيله ولا فوق ولا ديروه في حمام مريم. المهم باش تطفيو عليه البوطه يكون ناقص شي يتجمع بشوية بشوية. المهم هانتوما معنا تشوفوا الطريقة ان شاء الله ديال التحضير ديالو. حنا بنديروه في هاد الكاسرونه كديروا فيه سميتو شفتوا كي داير. والله حنا ولا كريمي جا كثير تبارك الله. راه غير معلقه ديال الحلبة هادي مع كاس ديال الماء كما شفتوا في الاول، ودرناهم ثاني طحنوا مزيان مزيان. شتي راه جا كريمي. ها شوفوا راه طحن مزيان مزيان، راه ما صفيناه ما والو ولكن طحن مزيان شفتوا. ودابا بيطيف عليه معلقه ديال النشا وبيديروا فوق نار هادئة وبتحركوا تحركوا حتى كتحصلوا على القوام اللي بغيتو نتوما. المهم انتم معنا تشوفوا كيفاش كدير ليه امي لطيفة. شفتوا هذا كدا يتزطا زايدة. شفتوا كتزرتها. شفتوا كي داير. ها هو شفتوا. دابا بنضيف ليه دابا معلقه ديال النشا ياك. بتضيف دابا معلقه ديال النشا وتحركوا مزيان مزيان. المهم ها هي معلقه ديال النشا، ها هي سير وغادي تحركيها ياك. تحركيها غير تحركي مزيان. المهم البوطه ناقصه، ياك؟ البوطه ناقصه، ها هي شتا. نديروها على بوطه هينة قد نحرك. نحركوها، ياك؟ المهم كتحركوا وكديروا تنقصوا البوطه كي الشمعة ولا كتبدا تحركوا فيها، هي غادي كتحرك وغادي كتجمع. المهم نوريكم كيفاش خاصو يكون الكريم ديالكم، يكون ما تجيش قاصحة وما تجيش طرقه على هاد الدرجة. شي غير الكريم. هو دابا خاصو يكون زاد. هو دابا كيتجمع. هو كيرتبط. تحركوه مزيان مزيان. غير المعلقة بارك الله الحلبة ماشي كدير. المعلقة الحلبة، المعلقة النشا تحيديك حطيتي في الثلاجة كرزكيس كتطار. هذا يكمل صوب عويه اللي ما يبقى طيقوا بنادم اللي يقول لكم لا واه راه الوصفة راه كدير غير يومين 3 ايام. ما كاينش حاجة كدير يومين 3 ايام، غير بنادم يدوم على الحاجة حتى كتبان ليه النتيجة اللي خاصو اللي بغا، وديك الساعة راه كيحبس ولا كينقص، زعما كينقص مرة يديرها مرة لا. ولكن كيف النتيجه؟ ودابا هذا هو الشكل النهائي ديالها، ياك؟ كنا كيف النتيجة؟ كنا هي كتحبسي. حتى ماشي ستي تحيد تكاد السيمانة تكاد الحاجة هي الكريمة زيت ماشي ستاكل تحيد زرست تتفولكي كيفولكي. المهم كما كتشوفوا كيجي على هاد الطريقه، شفتوا؟ الا ما حتى انا كادير ريحه نتفيضات، ولكن تفيضات صافي الا الصابون الا راه تصير الصابون ديك الكريم اللي الا الريحة وريت تبقى الريحة الحلبة غود من الريحة تفيضات صافي فولكي انت تلقيت انت تستفاد بنات هي الدواء ديال ندور لا هي الدور اللي غتنقي ندور. المهم راه على حسب قالت لكم، زعما كاين اللي كيقول زعما بان راه الحلبة فيها ريحه الحلبة، راه بنخنزو بريحه الحلبة. راه كاين الماء، كاين الدوش، كاين الصابون، كاين bain douche، كاين الكريمات، عطا الله الروايح. بنادم نبا يتهلا يدي في راسو، يشوف راسو كيما بغا. بنادم كي يدير الكريم وغسليه وخليه في وجهك. صح تاتي غادي السنة كنت انا درت لي شامبان cadeau تقريبا شامبان cadeau وري لا مونينيكس وري لا والو حق صدر بارتي ديال التساوي قيست لواحد في داس غادي زري قيست لواحد في داس كلا خنت كي خت القرن ديال تكون تكون في داس راه مهرز وري لا مونينيكس وري لا مونينيكس وري لا الهشور وري لا ما كيف ربي ما خير تكون في داس انا مهرز سي خنت قريت انا شامبان قرات تقريت لي شامبان كادو ما كنت رسام تقريت شامبان كادو ماني فور كي وان أردي التسيختي في داسان أردي انت أردي البوي غنتنيت مزيانة ندي التسع ندي كيف سنين دود وين ورتنقاي هرسنقاي ندود محقصة ضربة كده بدا يسكر ود من عكودا شو الوقت ما زيت عكودا غادي زين ما كادي. فربي. الهشوار هذيك فربي مونيني كسي فربي عكودا نتكم على ولا عرس المهرز هكا فربي الخير الحمد لله. اييه. عطاك زود كي دغيا بسم الله سكيطه كي ضكتي. عرفتي هذا بحال الكريم. كريم الكريم فول كيرطب البكا. كيرطب البشرة. الحلبة الا راه كترطب هي ومع النشا حتى هي النشا كتبيض والحلبه كتزيد في الوزن وكتزيد في تجي 10 دقائق يعني 10 دقائق كيحتنش في السير تنقاي. المهم كما كتشوفوا كدهنوا المنطقة اللي بغيتوها نتوما تزيد في الوزن، الواج، اليدين، اي حاجة راه مفيدة ليه. وهذا هي الوصفة ديال مي لطيفة، نتمنى تعجبكم وتشتركوا في القناة الا باقيين جداد وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد في القناة، وديروا لنا شي like ياك ان شاء الله، وشي j'aime شي تعليق زوين ان شاء الله. غير كان كراس زودو كان عاد تلقى الصابون، زيد الصابون، ها الصابون ها زعما اللي كتلقى الفرقة دوش توك تسير دا دوا زرتها. سيرات كي جيتا كيمي كاتين بان نخلوه تينشف واحد شوية ياك وتغسلو تشوفوا النتيجة. المهم غير في اول استعمال، حيت باطل شحال هذه ما راسي فاس استعملتها يلا فكرتها غير هاد الايامات، قالت لي بلاتي كنشاركها معاهم ونشوفوا راني حتى حنا نستعملوها. ويا راه يحتاج نكرا الوصفة راه حتى الصافي ديال لا ترى سيدنا ترى ان شاء الله اي وصفه بغيتو ان شاء الله راه تقدها لكم. عطاتي هاد النتيجة واش غا كنت سير وهي راه كتبانها غير تزرتها شو ها غير اللي تيلا نصريت. دابا حتى تغسليها ونوريهم ان شاء الله في اول استعمال كي كيكون. المهم كما كتشوفوا راه امي كدير الماساج بحال هكا كتحركو. شوفوا الفرق، بلاتي حرك وقفي ديك. ها هو هنا من دارتو هنايا شفتوه، ها هو لاش دارتو شفتوه، وها هنايا شوفوا هنا وشوفوا هنا، ها شوفوا النتيجة، ها شفتوا هنا كي داير وهنا كي داير. هذا هو ديال نزرف وسط. شوفوا هاد اليد وشوفوا هادي، زديهم بحال هكا. شوفوا. كيبدل والله الا زوين، فهو الاستعمال راه كيبين كيوحد اللون وكيزيد في زيادة الوزن ديال. انا راسي كرا كدير ليه الماساج بحال هكا، كتقربي نشف، راه نشف ليها هي، راه نشف، وكدير ليه الماساج بحال هكا باش يدخل في la peau ديالها مزيان، ومن بعد كتغسلوه وكتشوفوا النتيجة ان شاء الله كتكون مبهره. راه مي لطيفة ملي كتعطيكم شي حاجة راه كتعطيها لكم من القلب، والله الحاجة اللي زوينة هي اللي كتشارك معكم، الحاجة اللي ما فيهاش ما يتشاف وما فيها ما يتورى لعباد الله راه ما كتوريهاش. الحاجة اللي وري فولكان كاين اللي يستقنا وري يستقنا نورا دا ونتسبين غلقانا ولا راه هادشي راه كانت كدير تستافد ان شاء الله سلا قدام ان شاء الله. هادشي اللي كاين شفتوها ملي كدير بحال كدير كتماصي بحال هكا. شوفوا هاد اليد وهاد اليد. المهم تغسلوها وتجي ان شاء الله توريكم. وهذه بنديروها في شي، خليناها تبرد واحد شوية باش نديروها في شي سوبيره صغيرة بحال هكا ديال الجوج ولا ديال ميكا، وكتحطوها في الثلاجة وقت ما بتستعملوا كتهزوها تستعملوا كتردوها بلاصتها تتكمل، وكديروا نفس عاوتاني الوصفة وان شاء الله. ودوموا عليها نيت مزيان راه بتبين لكم النتيجة اللي بغيتو. ها هي منين غسلاتهم شفتيها. شفتوا منين غسلاتهم، شفتوها هو منين هنا من هنايا، شوف هنا كي داير. ايه ها البلاصة اللي موجودة، ها هنا منين دارتوها. شفتوا ديال نزروها، هاد اليد كي دايرة نزروها، هادي شفتوا وهادي نقي، راه كينقي وكيوحد اللون زوين. شوفها وتملس وملس شتي. ايوا كنتمنى تعجبكم الوصفة ديال امي لطيفة، وما تنساوش j'aime وتعليق زوين، والى اللقاء ان شاء الله الى وصفه ان شاء الله جديدة عاوتاني، ولا شي هوا ولا شي وصفه ان شاء الله تعطيها لكم ثاني امي لطيفة. هو شفتوا دابا حنا بنديروه في شي سوبيره ونحطوه في الثلاجة. المهم امي لطيفة راه بيديرهم في هاد الباطا بحال هاد السوبيره، السوبيره ولا في شي بويطه عندكم نتوما كديروه فيه. شوية تخصصتي صوص في الثلاجة. نديرو في الثلاجة يسير تقريبا كلهم دابا حنا كيداش الثلاجة ما خصها الثلاجة. المهم تعمروها خيرك الحمد لله. وشارك كذا انا الثلاجة لي دوراني اللي كاين كتمنى الحمد لله. ايوا الكريم ديالنا وجد، كيكون طبيعي وزوين ودايرو في الدار وعارفه شنو فيه. اختي لقيت وضع كتروكس وحتى جات الصابونه السيسير تيكازو الصابونه هي شو كي كيرد ليدين، شو كي كيرد ليدين. شوف هذا كي داير وهذا كي داير. شوف درت مصطفى. ايوا ها هو الشكل النهائي، درنا في هاد البويطه بحال هكا شفتوا صافي، وكتسدوا عليه وكتحطوه في الثلاجة وقت ما بغيتو كتستعملوه، وبالصحه والراحة.